السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم كيكة هشيشة بنينة للعائلة، ترافقيها بقهوة حليب. كيكة تقدري même تديها معاك. هم مقادير تاعها بحبة بيض فقط أختي العزيزة، بحبة بيض وقرصة ملح، كاس سكر، هذاك الكاس يرفد 200 مليلتر، به تكملي كلش. كاس سكر وقعدي خلطي مليح حتى يدخل السكر، مغرفة la vanille، وقعدي. كاين اللي يديروا la vanille liquide وكاين اللي يديروا، انا درتها مغرفه la vanille كيما راكي تشوفي، وخلطيه باش السكر يذوب حتى تبيض شوية الخليط، وقعدي تخلطي voilà. ومحكمي كاس هذاك اللي عبرتي به، زيدي كملي ديري به كاس زيت هذاك الكاس، وقعدي حركي بشوية وحركي حركي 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 حتى يدخل هذاك الزيت. يدخل، كي يدخل كملي المقادير ومن voilà خلطيه هكذا، خلطي bien bien comme il faut باش يدخل كاع هذاك الزيت في الخليط. ومن بعد نديرو voilà zeste de citron، bien sûr كاين zeste de تشينا ولا zeste citron، je préfère ديروا zeste de citron، هو اللي يدير البنه في هاد le cake. هاد le cake هشيش بنين، و même تقدري ترافقيه بقهوه حليب لاتاي وتديه معاك كي تكوني ضيفه voilà. ونديرو كاس حليب، هذاك الكاس نكملو كامل المقادير ونخلطو bien حتى يدخل الاخر، ونديرو كاس حليب دافي، ماذا بك يكون دافي، وخلطي خلطي ما تحبسيش، خلطي حتى تشوفي او بياض الخليط، لازم يبيض منيح منيح. وديروا زوج كيسان فارينه اختي العزيزة، بهذاك الكاس اللي عبرتي من الاول به كملي به كامل حتى الاخر. voilà زوج كيسان فارينه وزوج باكيات la levure، وماذا بيك تنخليهم كيما راكي تشوفي، صفيهم bien comme il faut. voilà هاكي كيما راكي تشوفي دخلتي bien الخليط هكذا. دوك انايا حكمت مغرفه تاع كاكاو، درت مغرفه كاكاو في كاس هذاك اللي عبرت به من الاول كيما راكي تشوفي وخدمت فيه. راني دوك نعبر papier cuisson باش ما تلصقش، parce que تلصق هكذايا تاع الكيك. ونعاودو ها كيما راكي تشوفيني درت، ديري واش راني ندير، ديري papier cuisson لصقيه bien comme il faut، ومن بعد عمري الخليط نصو عمرية، ومن بعد ديري هذيك المغرفه كاكاو اللي خلطها مع شوية خليط باش نديرو un marbré شغل يجي نص نص كيما راكي تشوفي. دخلتو ال four على 180 درجه وكي طاب خرجتو، وهاي لك النتيجة، وجا بنين هشيش كيما راكي تشوفي crémeux. ودرت فوقو شيكولا ودرت لي فوقو la sucre glace، وديري فيه انا كيما انا درت فيه شوية بقايا تاع الكاوكاو واللوز ولا هاوليك، ويجي بنين. ابونيوني وديروا لي des commentaires، سيوها ورجعوا لي الخبر. تجي بنينه تحفة وتجي هايلة هشيشه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.